حلو هذا شفاف. شوف يا جماعة الخير، هاي 19 حبة من هذول. ايوه كنا واحد كنا. شو رايك؟ هلا مو واحد، لا، هلا هذا كم لون بيجي فيه هذا؟ لون واحد شمسي. بس لون واحد، وما في موجود غير من هذول حاليا؟ في عندي موديلات مثل هيك مستورد. تمام. طيب فينا نشوف؟ هلا بغداد. يا ريت والله، ممكن في احلى. يا رايحين المستودع، رايحين المستودع كرمال يورجيني او شو. في صور هيك؟ خلص اذا في صور، في صور، اذا في صور احسن نشوف على الصور لسه. هي الصراحة حلوة. هي كم لون بتيجي هي؟ ثلاث الوان؟ ممكن نشوف الالوان؟ كل شيء نار عندي ثلاث الوان. كله. ممكن نشوف الالوان تبعها؟ عم بدل لك اياها. يا بسم الله. هذا ابيض، هذا اصفر، هذا شمسي. نواصع. اربعة يعني. يعني ابيض، ابيض وشمسي، ضوء ابيض وشمسي، شمسي وطقة نواصع. طقة نواصع. بلش الابيض واحد. ايه. شمسي اثنين. حلو. هي ثلاثة. ممتازة، يا سلام. خلص، وبدنا الشريط اللي حكينا عليه كرمال المراية. خلص. عرفتها؟ وبدنا حزير شو كمان؟ شو؟ adapter. هلا حورجيك صورته، adapter بدنا. هلا. عرفته؟ فرجيني هلا. اللي بيجي هلا بورجيك اياه، لازم اورجيك اياه. بس والله بدنا نشوف هلا شو عنده اشياء. هلا لونه اسود بيلبق عنا ولا لا؟ لك حاج تغريني يا زلمه. والله العظيم حلو. حاج تغريني يا زلمه. إيه. هذا النوعية عن جد حلو كثير والله، والله كثير حلو هي النوعية يا جماعة الخير. اي واحد؟ هذا مطور. يا سلام. هلا هاي في وغير. هي نفس هذيك اللي ورجيتني اياها؟ متأكد؟ ما اظن، لا. هذيك لنهاية ثانية، هي نهاية. ايه مو هي، لا مو هي، مو هي. فتت على المعمل نفسه يا جماعة الخير، ما شاء الله. اخذت طبعا في هدول الكلوبات تبع الحيطان، بتجنن اقسم بالله ولا اروع. بس لما اوصل على البيت اورجيكم اياها. طبعا هي البضاعة كلها ما شاء الله جاي من الصين. المهم يعني هون في عندكم كلوبات بتجنن بتجنن بتجنن، كلوبات وتريات. مثلا شوف هاي تريا حلوة، عم نقي لي التريا اللي انا اخترتها، اظنها هي، هي يمكن هي هاي طلعت ذهبي، يمكن هي. هي اجمل من اللي حاطين هلا بالمطبخ الصراحة، هي اجمل بكثير يعني. خلص كرتون معك. كرتون انت من بعد اذنك. هي package مع انه ثلاثة مع بعض. ما في. شلون يعني؟ بظبط لك كرتون. خلص تمام تمام. شايفين؟ في شيء كمان؟ لا كله تمام هيك. واخذنا اللمبات هنيك كله مية مية. بعدين هلا علينا نرتب ونشيل ونمشي. الاغراض صاروا كاملين يا جماعة الخير. طبعا الحمد لله الوالدة ما بتعرف بشيء، احسن شيء. هدول البراغي حسام؟ ايه تمام. تمام. شايفين هدول؟ طالع لبرا 22. والله الفراشات سبحان الله كثير كثير. فارس عن حياة 22. اخذت وحدة مثل هي بس اطول واجمل لسه. وحدة مثل هي بس اطول واجمل، هي نحطها بكريدور الحمام، انتم اكبر قدر يا جماعة. ففي اشياء عنده هون ما شاء الله كثير كثير حلوة وبتجنن. هي اللي تري اخذتها للمطبخ اللي فيها اهم شيء شو اسمه لون ذهبي، نفس اللي موجودة عندنا، بس هذا او هي فيها اربع الوان يا جماعة، نواصة واصفر وابيض وشمسي. يا سلام ما شاء الله. قولوا هاي للكاميرا. كم وحدة هدول؟ 2 4 6 8 10 11 12 13 14 19 حبة. ممتاز. هدول كرمال المراية الموجودة عندنا بالبيت اللي بالغرفة النوم. فهدول الاشياء بعد ما يتركبوا رح اورجيكم المناظر كيف بتطلع هيك، مناظر خفيفة بس بتطلع كثير حلوة الصراحة. هي لورا الباب كمان، هي لورا الباب بس لونها اسود، كثير حلوة هي نقيتها. بس يتركبوا ان شاء الله اورجيكم اياهم كاملين. جماعة الخير عم نجربها، اخر شيء استكشفت انه معاها بتريا، هي معاها جهاز. الله بتشتغل على الجهاز. انا بظن هي اللي هي الكبسة. حلو. هاي ال off on، هاي ال off on، هي بتوطي وبتعلي النار. هي القاعدة تبع هون. في شيء 7 8 يا سلام. هي تعيرها ليلي. تعيرها ليلي. هذا الشيء شو؟ هيك اللي فيهم. هيدا اللي فيهم. تقريبا الوان. ال K. ال K هي ال Calvin. Calvin هي بتقلد فيهم. صح. مثل ما قال لك. هي شو هذا الشريط؟ هذا الشريط عادي. خلص تمام. عادي خلاص تمام. بس بدك انت الفاظ. المهم عرفنا يا جماعة الخير والله تريا بس ما مو مضمون 100% اذا ربطتها انت كنت برات البيت طفيها من جوالك. ايه بعرف، اذا كنت برا البيت فيني طفيها من جوالي يعني. حلو. الله يسلم ايديك. هاي تخطيط. ما شاء الله بضاعة صينية يعني غير شكل، ممتازة، quality غير شكل ما شاء الله. رجعتنا من عند الكهربجي او من محل الكهربجي، جبنا الحمد لله الاشياء اللي لازم تنجاب. شوفوا رح احط فراشة وحدة هون، تمام، تطلع كثير حلوة، وواحدة هون فراشة تطلع حلوة. راح احط كمان كلوبة هون باللون الاسود، وكلوبة هون بنفس الوقت كمان باللون الاسود، راح يطلعوا كثير حلوين ان شاء الله. لأول شيء راح يبلش بالترية تبع المطبخ. هاي الترية تبع المطبخ، شوفوا كيف، عفوا عفوا كمان، يعني هي بس لون واحد فعليا. هي الترية اصلا هي تبع اسراء من دبي، هي وقتها كانت في غرفة اسراء بدبي هي، فجبناها وحطيناها هون. okay، هاي الترية هلا مبدئيا قاعدين عم نفتحها كرمال نركبها هون يا جماعة. يا سلام، شايفين الجهاز وين نحطه؟ بقلب الكرتونة. هاي الجهاز، هذا الجهاز تبعه كثير حلو. اكثر شيء والله لا الجهاز عجبني اكثر من تريا انا يا زلمة. بسم الله، الله المنظر التريا محلاها، هي ما بتحلى غير لتركب. بتعرفوا ليش حبيت هاي التريا؟ لانه الاضاءة تبعها من هون عريضة، اما باقي التريات تجي مثلا رفيعة، فهي بتعطي انارة منيحة، بتعطي انارة حلوة كثير للمطبخ. بسم الله، شوفوا هيك. حزر شو نحن ما نحاول نطولها كثير، يعني بمقاس هي اللي هون حلو، عرفت كيف؟ بمقاسها بتطلع كثير كثير حلوة. هلا اول شي رح يفك هي، شايفين؟ فكها ونخلص منها هي، لانه لونها بس لون اصفر، ما حبيتها ابدا. رح اورجيكم الكلوبات اللي نقيتهم انا على ذوقي، تمام؟ ما بعرف يمكن ما يعجبوكم، بس انا الصراحة حبيتهم كثير هدول الكلوبات. بسم الله، اورجيكم الكلوبات اللي نقيتهم وحبيتهم الصراحة، خص نص بنفس الوقت يعني بيكونوا هيك يعيبوا شكل الوالدة اهم شيء. ثواني بس نجيب سكين. تركب مع الثريا كلها تمام. خلاص تمام. مبدئيا رح اورجيكم هي، هي كثير حبيتها الصراحة. اورجيكم اياها واحدة. هي طبعا رح تكون لورا الباب، لورا رح تكون ورا الباب. wow wow wow، حلاوتها انه ثلاث الوان يا جماعة الخير. بتعرفوا شو ثلاث الوان؟ يعني مثل هون كله عم حاول هلا انا اجيبهم ثلاث الوان. هلا اغلبية الاضاءات بالبيت عم تصير شو؟ ثلاث الوان يا جماعة. شوفوا محلها شو. انا صراحة حبيت انه هي قاعدة تكون لونها مثلا مثل لون ذهب ولون ذهبي مثلا، عرفتوا؟ في محلها هي الصراحة كثير حبيتها وعجبتني. بالنهاية رح نفكها ونركبها. شوفوا هي كمان محلاها، هي اتقل قطعة يا زلمة. هي لأغلظ مكان واغلى قطعة ووينها واتقل قطعة. والله العظيم يا جماعة الخير انه اغلى قطعة واغلظ مكان، تمام؟ رح نحطها باغلظ مكان. اوريكم اياها، بس للصراحة انارتها بتجنن، انارتها عم زين شو هلا انت اذا بدك تبخش ما تبخش من عند السيراميك، بخش من، فهمتني يعني؟ الطاير بفهم علي. شوفوا محلاها هيك، شايفين محلاها يا جماعة الخير؟ هي طبعا تنحط هيك، تمام؟ يعني تنحط هيك، شايفين؟ اذا لهون تضرب الضوء لتحت ولا فوق؟ اذا لهون. لك اذا لهون حلوة. يخرب بيت عدوينك يا حسن. فهي رح تنحط لكريدور الحمام. انتو اكبر قدر يا جماعة الخير. شايفين محلاهم هدول؟ هدول جبت تنتين سود عشان لانه المكان قريب على يعني هني على بعضهم. وشوفوا هون طبعا الفراشة، الفراشة اللي جبتها يا سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا على الفراشة، هي رح تركب أهم شيء. مع شو اسمه، اللهم صل على النبي، مع قولوا معي، مع الفراشة. فجبت تنتين فراشه وراح اركب هون واحدة، يعني بعدين حورجيكم شكل النهاية. طبيعي. هلا في حسام رح يركب التريا، بخش السيراميك. قلت لك لا تبخش السيراميك، بخشت السيراميك. قلت لي عندي ليش ما بخشت من شو اسمه؟ هون امكن هون معباية السيراميك ثقيلة. ايوه ما خلي السيراميك كل شيء. اتقل، كله تمام. قول له هون لحسام انه الطول ما يكون كثير لتحت. تمام؟ شو رايك؟ هيك مناسب. طولها حلو هيك. مناسب. مناسبة بتجنن طولها. خلص، تمام. حلو حلو طولها. غير شكل. حتى هيك بتيجي مع طول التريا تبع الصالون، يعني غير شكل. شوف الوضع هون مبدئيا يا جماعة الخير، شايفين؟ شوف الوضع هون، يا سلام والله نكيف. شوف السقف انحفر طبعا. امر طبيعي، امر طبيعي يا جماعة الخير. بالنهاية هدول يعني قصص الكهرباء في بعض منهم بدهم تبخيش، وهون رح تتبخش كمان طبعا. بس حسام بتعرف هذا الشريط اذا ما بيكون شغال يا ويل يا ويل حالي. اذا ما بيكون شغال انا بشغل. بدك تهد بعرف، لا، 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 بدك تهد لا، لا. ال شو اسمه هذا وصل. ال gypsum هذا board. هو خطه. بعرف هذا خطه، خطه هون مع المطبخ خلاص. والله العظيم. هذا الشيء حسام شو بيعمل لي عندي، يعني خلاص عندي انا بظبط لك. هذول شوية قصص بالكرتين بشيلهم بكبهم هون مع الكرتون الكبير هي. تمام. واحلى شيء الجهاز تبع التريا، اكثر شيء عجبني جهاز التريا. شايفين جهاز التريا محلاه؟ بجنن غير شكل. بدك مساعدة اثبت لك اياه؟ ايوه. يا جايك. والله يا جماعة إضاءة التريا بتجنن، شايفينها؟ وراي، شوفوا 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 ما شاء الله، شوف شوف الإضاءة، يا سلام. وال شوفي فرق. هاي اللون الأبيض وهي اللون الأصفر، تمام. وهي عندكم الرابعة النواصة، يعني بالليل إذا حبيتوا مثلا تناموا وكذا وما بدكم إنارة بالبيت غير نواصة، فهي بتكون نواصة كمان، يعني أربعة. بس عن جد شو رأيكم؟ لك وينها؟ ما شاء الله مليون درجة، مليون درجة، ما شاء الله. يا جماعة الخير هي بدها تركب هون، شايفين؟ بس ممكن رح نحتاج انه نبخش الحيطان، ممكن. هاي حطها بالارض عندك ما في مشكلة، وين ما بدك حطها حطها. هاي طبعا هاي الانارة تبعها ثلاث الوان كمان، والانارة تبعها هي قوية. هلا بس تركب رح ورجيكم اياها، ما شاء الله بتجنن. بس يا ريت لو الاسود كان لون مثلا ذهبي، كانت تطلع كتير حلوة السحنة. هي فيها كهرباء هي؟ باين معك؟ ما في كهرباء. أنا كبستها. اقعد تذكر امسك لك. هلا هاد كبسة برا، هاد للصالون، هاد لهون، هاد لهي، تمام. هاد هي حتكون كبستها هي على ما اظن. هي كبستها؟ اظن على هي. هي. شوف يا جماعة الخير، هذا الشريط البارد وهذا الشريط.